هذا عرس يعني بصدق سرني جدا ما رأيته. حنا تنأكدوا ديك القافلة ديال التحرير، ديك القافلة ديال النضال. ربطنا اليوم والإخوان في الإقليم هنا شعرونا بأننا سنعيش تاريخ الاتحاد برمته. شفنا القيدومين ديالنا وهذا التكريم اللي داروا فيه وفاء لواحد المجموعة الأطر التي ناضلت دون أن تبغي من ذلك لا تعويضا ولا، هذا هو العمل التطوعي. وسرنا جدا المساهمة والمشاركة ديال الشباب والجيل الجديد اللي العرفان والاعتراف ديالو بما قام به السابقين خلاه يحرص على هذا التكريم. لا شك أنها محطة سيكون لها ما بعدها، ولا شك أنها محطة غادي تقوي الحزب في هذا الإقليم وغتجعله في تواصل ولقاء مع الجماهير ديال هذا الإقليم. شكرا. انتخاب.